توعى. شوية شمسو. OK، مساء الخير عليكم مشاهدينا، مرحبا بكم في برنامج الواعره. شمسو DZ Joker. اليوم راهو شاب زربوعي الضيف تاعي في قاعدة مع النجوم، و la victime تاعنا حسيبه عمروش. ما على بالك شو يستنى فيك مع الشاب زربوعي؟ حسيبه غادي نسربعك. مساء الخير مشاهدينا، مرحبا بكم في قاعدة مع النجوم. اليوم ضيفتنا النجمة الذهبية الفنانة حسيبة عمروش، مرحبا بك في قاعدة مع النجوم. الله يسلمك كريم، ومرحبا بك انت تاني، ومرحبا بالجمهور ديالنا ان شاء الله اليوم يشوفونا عبر الشاشة. الله يسلمك حسيبه، اكيد الناس راح يشوفونا، احنا هذه حلقة مسجله اللي راح تنبث في رمضان ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا بك الشاب زربوعي من الجيل الصاعد. الجيل الصاعد، انا صعدنا خلاص، خلاص حنا صعدنا والحمد لله، وهذا grâce le public تاعنا والشاشره والشيرات اللي راهم يتبعوا فينا، نسلموا عليهم بزاف بزاف، وان شاء الله نفوتوها غاية. حسيبه تبعي شوية واش صاري في الفن الجديد، الراي؟ Oui نتبع شوية، نحب انا الراي، j'adore. Ça dépend quel راي، ça dépend. بصح دائما كي تقعدي في الالبومات القبائل. لا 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 لا، نسمع كلش اختي، انا نسمع tous les genres، tout ce qui est beau j'écoute. لا، في التحضير تاعك انت. في التحضير ديالي انايا bien sûr، oui c'est le kabyle. Bon, sur scène, je chante tous les genres, mais في التسجيل je fais du kabyle. C'est ce qui marche pour moi. Très bien، très bien. بصح ما تفكريش par exemple ديري لهم كاش اغنية راي للناس اللي يحبوك؟ لا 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 لا. تحس ماشي style تاعك؟ Non، مش الراي، نخليه للشباب. يعني ما تنجملهش. ما نقدرلوش، يعني ما نقدرولوش حنايا. On n'a pas assez de capacité pour chanter. Les capacités راهم هنا. عندناش. الحمد لله، الحمد لله راهم هنا les capacités. الله يبارك. وحنا هنا باه نغنوا الراي، خلينا لهم حاجة يعني هذه kabyle منا حاجة يعني سهلة هكا يغنوها هما، وحنا الحمد لله انا هنا les jeunes، وان شاء الله نتكلوا على ربي ونديروا حاجة شابه. شاب زربوعي، ما تفكرش تغني بالقبايل نتايا؟ و kabyle هي سهلة، اما انا يعني صح. عطيني تشوف موال kabyle. لا kabyle. عطيني شوية، غير شوية. kabyle انا نجم يعني. غني لي شوية، غير شوية برك. انا نجم اويدا من اويدا غرو، وندير لك اغنية. غني لي دوك شوية a cappella. اويدا غروم، اويدا من اويدا غروم. هذه هي القبيليه، هذه هي القبيليه. القبيليه ماشي هذه حبيبي، راك غلط. اوي دمان اوي دغروم، هذه لاك تقولها نتايا من عندك. دوك ولا جيت نتايا صح مغني وراك قاعد وراك مقابلني وتقول لي بلي انا ما نقدرش للراي، دوك انا نغني لك الراي نطير لك الشابو كيطير. انا في الراي راني داير succès. شاب زربوعي، على ماش تحوس زربع انت بو مزربع. انا ال public نزربعه. زربع. انا نزربع كلش. عطيني عفسه شغل اذا سلاخ ميسي ضرواح، عطيني تشوف. هادي كاين. لا لا، عطيني وري لي كرزيك واش عندك. لا كرزي. ولا تحطوا l'autotune، تحطوا l'autotune، تحطوا machine تعاونكم وحاسبين روحكم فنانين. تكتب تيك تاك تاو. الشاب زربوعي اليوم في قعدة مع النجوم. ارسل. 1 2 1 2 test zest lest édition 22 présente زربوعي المقلش حليم شوي كلاس. حييني خويا رابح لي درودار جمال سيمون بلون وربيع جوال في راس بزاف بزاف. تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو يا ناس زربوعي وين غني، يا تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي premier والباقي تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي ضربة خشينة واعرة تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو وانا زربوعي يا تيك تاك طاو. ميرسي. يعطيك الصحة الشاب زربوعي اللي سمعنا غنيته اللي راهي دايرة حالة. واش رايك في هذا ال phénomène تاع الراي؟ يا حبيبتي شوفي ريم، هي الموسيقى ça va يعني، بصح الكلام. شوفي l'écoute. L'écoute تبدلت. هما يبغونا ما يبغوكمش انتم. ربي ان شاء الله يكسركم. والله ما يبغوكم انتوما. انتوما هذه la génération تاع دوكا، حاشا اللي ما يستاهلهاش، ان شاء الله تتكسروا من الظهر. من الظهر؟ من الظهر ان شاء الله. نديروا plat باش تكسروا en deux. ما كاش. هذه الغيرة يتهدر فيك. راني ماذا بينا نقابلوا. راني شوف ميته بالغيره. هذه الغيرة والله لا الغيرة. حنموت بالغيره. واش تكونوا والو انتوما والو. هذه غيره. هذه والله حياتك كامل ما تغنيهاش. حاشا اللي ما يستاهلهاش. Vous êtes rien. تيك تاك توك. حبه تديها والله لا نشارعك. لا لا، لو كان جيت chanteur غني لي دوكا a cappella. والله لا. انت chanteur غني لي a cappella وبلا الماشينه، بلا الماشينه اللي تعاونكم، غني لي دوكا. شيب خالد تعقلي اغنية تاع C'est la vie، اغنية تاع C'est la vie، C'est la vie تعقلي عليها. انا اللي كتبتها له، انا كتبتها وجا ليا في القهوة يبكي ويقول لي خالد يجي لك يبكي. وجا يبكي à genoux، جاي يبكي à genoux ويقول لي وانايا والناس ما ولاش تبغيني ودير لي غنية. وانا واش قلت له بنيتي؟ قلت له مالك خالد c'est la vie. و serveur كان جايز كان فايت وقال له لا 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 لا، فهمتي؟ يعني خالد زربع. وعلى بالك ما في حاجة كي ما تكونش تاعهم يقول لك تاعنا، بالك تحسبي صح. لا madame، c'est des malades، c'est des malades mentaux. حاجة ماشي تاعهم يقول لك ديالي. الشاب خالد يكون عنده حق في الرد في هاد l'émission. خالد غادي نقطعك مع النجوم. هذا هو c'est كلام الشاب زربوعي. بصح bien sûr حنا دائما نخلو الرد للشاب خالد باش نعرفوا مدى صحة هذا الخبر. شاب خالد مين يشوفني يهرب. هذا الكلام هواري dauphin تحمل المسؤولية تاعو. ايا انا كنا نعومو كيف كيف في البحر، ايا مين هو داير la planche شفت خشمه خارج قلت له انت dauphin. ايا من هذاك النهار dauphin، سميتو dauphin. انا سميته. وهادو les artistes كامل انا لونسيتهم. وانت لونسيتهم. وانت لو كان زعما قعدتي عاقلة ومنه ما درتيش النش نلونسيك. كنت تعطيني des chances. والله لا نلونسيك. يا سلام عليك. نخرجوا انا وياك برا نتمشوا ونشوفوا شكون يعقلوا الناس. نتايا تمشي معايا في الزنقة. واه تمرض. انا ما نمشيش معاك. حسيب عمروش الشاب الزربوعي يمشي مع واحد كيما انت شاب زربوعي. راكو tellement تغليو هكذايا الشبان. عقلي ال look، عقلي الشاب كيما واش من look عندك خويا؟ ال look تاع انت عندك ال look تاع ال marché. واش راك لابس كاع marché؟ هذيك الجيلي تاعك يشوى 2000 فرق في ال marché تاع La Redoute. شوفي بالك تخلعني؟ soit نقعدوا في ال respect، soit نكوبو. انا مكوبي، انا ما نكوبيش، نهضر معاك normal. ولا نروح انا. روح تفضل خويا العزيز. روح الوهران. روح ان شاء الله تروح منكم الروح ان شاء الله نتهناو منكم. Normal واحد كيما انت ما يجوش كاع في الشاشة. Ça va؟ تغني. لو كان جيت انا نحكم تشوف ولا تجوزوا في الشاشة. بها ربي ما والله غير واحد فيكم ما يحطها رجلو. Mais لا غالب. زوج رجلين ها في الشاشة والناس كامل. بهدلتونا. انت عندك فيسبوك اجوتيتيني غير كيما وما عقلتيش. شكون؟ عندي عندك فيسبوك وتاجوتي. حميده عمروش وتبعت لي وتقول لي انا نضربوا ولا صبتو حاشي عمرو. انا ما عنديش فيسبوك، انا ما نحبش تبهدايل. En plus j'ai pas le temps pour ça، j'ai pas le temps pour نقعد نشوف الشواد انا في فيسبوك، ما عنديش الوقت. قبل ما نختموا حلقتنا تاع اليوم راح ناخذوا اخر كلمة من الشاب زربوعي. واش تقدر تقول لنا في هذا اللقاء؟ ما كان لا لقاء لا والو. انا ما نكذبش عليك، تقلقت وماذا بك انا ما تفوتينيش معاها، ما تفوتينيش، طيحت من قيمتي بزاف، ما تفوتينيش معاها. وانا ماشي شرف ليا نفوت معاها. هذا ما اسمح لي خويا، قلت لك اعطيني كلمة ختام. ماشي دوكا كاش ختام، انايا تفوتوها غادي نروح la justice، غادي نروح la justice. واش دخل la justice ونشارعكم؟ انا باش نفوت معاها وتهبط لي من قيمتي oublie. تهبط لك من قيمتك. وانت عندك قيمة انت؟ عندي قيمة. حسيبه انت هي اللي ما قادرتينيش، وانت هي اللي وانت تتقادر. انت انا ما يشرفنيش نفوت معاك، وانت تتقادر يشرفك. ما يشرفنيش نفوت معاك. تعودتك انت تفوتي انا ما نديركش boulon طونوبيلتي. انت تعودتك تفوتي معايا. اودي راح قلت لك هذا راحك. دقيقة حبس، دقيقة حسيبه سني دقيقة. وانا قلت لك مدام حسيبه وباغي نزربعها ولا كيفاه؟ على وتشي ارواح نديرو كلمة ختام ونحي من المونتاج. خلينا. ورجعت ورجعتي. رجعت لدارك parce que راك عارضني في ذاك القصر اللي عندك. باب تفوت دوبرمان عشاني في دارك. الباب تفوت جمل ولا هذه داري هذه. انا 40 سنة وانا هنايا. شكون انت؟ جيت البارح انت تتكركو. Surtout كي راك معايا اليوم، انا ما تزيدش كاع تزربع في حياتك. خلاص خلينا. هيا قادر روحك، c'est bon. شوفي حنونه، laisse-moi partir s'il te plaît. دقيقه، حسيبه، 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 دقيقه، حسيبه. Je vais partir، je vais partir. حسيبه حب يسلم عليك الشاب زربوعي. خليها partir. يسلم عليا. وحسيبه مالكي. ما قلتيش. ايوا عيط لي حسيبه. إيه بعد حميده، حميده، حسيبه، حسيبه، درنا الكاميرا cachée. شمسو ديزا جوكر، caméra cachée، كلك بالواعره. لا، tu es très grave، tu m'as énervé. شوف شوف، هاني شديت روحي برك، مانيش كيما زمان. لو كان كيما زمان الكاميرا نكسرها على راسك. انا كنت خايف. ايه ما tu m'as énervé. L'éventail، ب l'éventail كنت نستنى فيك تضرب ب l'éventail بلا. شوف هنايا. Pardon، pardon. لا لا، ولا غير normal. Pardon. انا les pardons. انا نحب الراي سامي، نحب الراي الشباب. هذا ما مشاهدينا الكرام. ما jeunesse تاع دوكا دبروا راسكم، ديروا لو ديروا، c'est pas mon problème، والله دبروا راسكم. حسيبه، قولي لهم الشعب الجزائري وشوف فيك في رمضان، قولي لهم حاجه. شكون؟ الشعب الجزائري عادي. الشعب الجزائري على بالو كيفاش نحبوه ويحبني ويحترمني ونحترموه، وصحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. واش دار فيا شاب زربوعي؟ حكموها بالوعره. قولي شاب زربوعي، ايه وحسيبه عمروش حكموني بالوعره، l'émission تاع ريم. شمسو ديزا جوكر. كل عام وانتم بخير، صحة رمضانكم. Je vous adore، merci beaucoup، merci.